شو رأيكم اليوم نعمل همبرجر على الطريقة اللبنانية؟ لحمة مع بهاراتها وسلطة ملفوف وبطاطا مقلية عليها شوية كاتشب بخبزة بعدها طازة محضرة بالبيت. خليكم للآخر واحضروا كيف رح تعملوا أطيب برجر عندكم بالبيت. أنا بس انزل على لبنان ما ممكن فل إلا ما أكل الهمبرجر اللبنانية اللي هي اللحمة اللي معشقة بالبهارات وقصص الله أعلم شو هي، مع شوية سلطة ملفوف وبطاطا وكاتشب بخبزة هيك عليها سمسم تاخد العقل. فهالمرة حفرجيكم كيف تعملوها هاي بالبيت، من اللحمة للخبزة للسلطة للبطاطا، ونحطها مع بعضها وناكلها تطلع غير شكل. خلينا أول شيء نحضر العجينة لنعمل الخبزة. لنحضر العجينة رح استعمل 500 جرام أو 3 أكواب ونص طحين، واخلط معهم 8 جرامات أو ملعقة صغيرة ملح، 16 جرام أو ملعقة كبيرة سكر، و7 جرامات أو ملعقتين صغار خميرة فورية. بحركهم منيح وبرجع بزيد 280 مليلتر أو كوب وربع مي. نعجنهم منيح حوالي 5 دقايق لتصير العجينة متماسكة، وبزيد عليهم 40 جرام أو ملعقتين كبار زبدة وبكمل عجن. بدنا نعجن حوالي 10 دقايق بالمكنة أو على الإيد لتصير العجينة ناعمة. هلأ منوقف عجن، منغطي العجينة ونتركها ترتاح وتتخمر حوالي نص ساعة. بهالوقت رح نحضر لحمة الهمبرجر. عندي نص كيلو لحم بقر دهن قليل مفروم على الناعم. بعكس كل طرق الهمبرجر لاحظت انه البرجر اللبنانية بتكون ماسكة على بعضها، عشان هيك ما كترت دهن باللحمة. رح زيد عليهم 10 جرامات او ملعقة كبيرة كعك مطحون، 10 جرامات او ملعقة كبيرة طحين، 5 جرامات او ملعقة صغيرة ملح، 5 جرامات او ملعقتين صغار سبع بهارات، و20 جرام او ملعقتين كبار كاتشب. نخلطهم كتير منيح لنتأكد انه المكونات تمازجت كتير منيح مع بعض. رح اقسم اللحمة ل5 قطع متساوية، وزن كل وحدة حوالي 110 جرامات. منكورهم كتير منيح ليصيروا جاهزين لمرحلة الكبس. انا رح استعمل ورق نايلون ليساعدني بالكبس، وبنفس الوقت لتغليف اللحمة اذا بدنا نفرزها. منحط اللحمة على النايلون ونغطيهم بقطعة نايلون تانية. هون اسهل طريقة لنكبس اللحمة ويطلع عنا شكل دائري مرتب هي باستعمال المقلاية. منحط المقلاية ومنكبس ليصير عنا لحمة بسماكة اقل يعني من سنتيمتر واحد. اذا كانت بعدها سميكة بنكبسها مرة تانية بالمقلاية. اخر شي فيكم تقصوا النايلون الزايد وتفتخروا بشغل اللحامين اللي عملتوه، بس اكيد الله يرضى عليكم انتبهوا على الاصابع. هاي اللحمة هلا صارت جاهزة، فيكم تحطوها بالفريزر قد ما بدكم، بس بدكم تستخدموها يعني بشيلوها من الفريزر دغري على المقلاية، او اذا بدكم تستعملوها بنفس اليوم خلوها بالبراد لتكون الامور صارت جاهزة. اكيد هيك برجر ما بتسوى من دون بطاطا مقلية. منقشر حبتين بطاطا ومنقطعهم ومننقعهم بالمي لبين ما يكون كل شيء صار جاهز. كمان هيك برجر بدها سلطة ملفوف مع المايونيز. منقطع الملفوف قطع رفيعة ومنخلط معهم حيلا نوع مايونيز بتحبوه. انا رح استعمل شوية مايونيز ياباني فيه لدعة حر وبيعطي نكهة طيبة للملفوف. العجينة هلا صارت جاهزة للتقسيم. انا رح اعمل خبز همبرجر حجم كبير، عشان هيك رح اقسمها للعجينة لقطع وزن كل وحدة حوالي 100 جرام. منكورهم مزبوط ونتركهم شوي على جنب مغطيين ليرتاحوا 5 دقايق. من بعدها بنكبسهم ليصيروا بشكل اقراص بالحجم يلي بدنا اياه. بنحطهم بصينيه وبنغطيهم حوالي ساعتين ليتضاعف حجمهم. هلا بنفقس بيضه بكاسه وبنحط فوقها شويه حليب وبنخفقهم مزبوط. بس يتضاعف حجم العجين بندهنهم بخليط البيض والحليب وبنرش عليهم سمسم. هيك بوجود هيدا الخليط السمسم بيلزق بالعجينه بسرعه، وبنفس الوقت بيعطيها لون بس نخبزها. بنحمل الفرن على حراره 180 درجه مئويه وبنخبز العجينه حوالي نص ساعه او لتاخد لون. إذا عندكم فرن كونفكشن يلي فيه مروحة بيكون أزبط أكيد، وإذا ما فيه استعملوا الفرن العادي وحطوا العجينة بالرف النصاني. من بعد نص ساعة بالفرن بنشيلهم من الفرن وشوفوا لي ملا منظر. رح غطيهم شوي بقماشة ليصيروا طرايا. قبل ما نحط اللحمة على النار رح اقلي البطاطا، وهيك بتخلص اللحمة وبتكون البطاطا صارت جاهزة. بنجيب مقلاية سميكة، وكل ما كانت أسمك كل ما كانت النتيجة أحسن. بنحط شوية زيت على حرارة متوسطة، وبس يحمل زيت بنحط اللحمة ونتركها حوالي 3 دقايق على أول وجه، ونرجع بنقلبها على تاني وجه وبنتركها دقيقتين. بس تخلص بنكون قسمنا الخبز بالنص. بنحط أول شي اللحمة، نرجع على سلطة الملفوف وفوق البطاطا المقلية وبنختمها بالكاتشب. هلا لحظة الحقيقة، هلا رح نشوف هالبرجر هاي اللي عملناها إذا كانت بتشبه البرجر اللي بيعملوها بلبنان ولا لا. تنشوف. شوفوا أول شي هالخبزة. ليكم الخبزة هاي خبزة يعني طلعوا بشرفكم. يعني هلا بشرفكم حدا بيصدق انه هاي تكون معموله بالبيت. بسم الله. بتعرفوا اللي بيميز
البرجر اللي بلبنان هي القرشة. يعني حتى اللحمة بس تعملوا لها هيك وكأنه عم تكسروا، كيف الهوت دوغ لما تعمل هيك سناب، نفس الشيء، لأنه حطينا لها الكعك والطحين بتخليها متماسكة تطلع غير شكل. 7 البهارات والملح والكاتشب اللي حطيناه باللحمة كمان عطيتها طعم غير شكل. هيدي ملوكية، يعني خبزة مع اللحمة والسلطة والبطاطا، هاي شيء رائع رائع جدا. يعني عن جد كأنه قاعدين بلبنان وطالبينها من شي محل وعم تاكلوا، او جبتوها من لحام وعم تاكلوا منها هالبرجر. فهيك صرتوا تعرفوا كيف تعملوها بالبيت من الالف للياء. الخبزه بتكون جاهزه بساعتين، يعني اللحمه بتظبطوها بالبيت، بتشتروا لحمه بقر تكون دهن خفيف بتظبطوها بالبيت، فيكم تحطوها بالفريزر، بس بدكم بتشيلوا من الفريزر دغري على المقلايه. اذا حبيتوا الفيديو مثل العاده، اذا ما اشتركتوا اشتركوا بالقناه، زر الاعجاب اكبسوه، وانا ان شاء الله بشوفكم الاسبوع الجاي بحلقه جديده مميزه. باي باي.